كارثة العظمى ان السيد مخطط لكل شيء، حتى في العلاقة حتى في الدخلة طلق السائل المنوي. يعني هذه كارثة. الى حملت الدريه مصيبة فوق المصيبة الاخرى. باش تعرفي ان السيد باغي يوحل، باغي يلصق صحة، ما عندوش هواية حقا. والسيد عطى ربي الحكمة، باغا تزوج وتاخذ واحد الفترة ديال انها تستعد للوليدات. السيد زربان، السيد عارف اش كيدير وعارف منين بغى يبدا ومنين غيسالي. راه بزاف تعيش 8 سنين مع وحده وانت كتكذب عليها. محترم للمستوى ديالها، للمستوى ديال امها، للمكانه ديالهم في المغرب، ما احترم حتى شي حاجة في هادشي. غيحطها في امر الواقع. ما عندي ما ندير، المكانة ديالكم نتوما ما غتبغيوش الشوهه، غتجمعوا طويو. ربي كبير مع ناس غاديين بنيتهم. قولوا لي هاد السيدة هادي عايشه فيلم، وترى بزاف على فيلم. هذا فيلم ديال الرعب، هذا راه باقي ما خرجش. هذا المخرج اللي كتبو غينتجو باقي ما تخلقش على وجه الارض. هذا راه بزاف اصاحبي، تكون في عرس اصاحبي وكتبوس الريوس وتم الدخلة وانتم متفقين على بزاف د الحوايج، على ان الاولاد ما يكونوش في البداية ديال العلاقة. والقرايه اللي قاري راه ما قاريناش الجنون. هذا بغى يحط الناس في المشكل باش هما اللي يدخلوا ويحلوه ليه.